جاهز ما بتخلي حدا يقرب على الفيلا نهائيا، ما بتخلي حدا يفوت لهون، تقفلي الابواب كلياتها. كيف؟ قطعة ضاعت، قطعة أصلية 100%. المهم شو بدنا نعمل بهالبلوة؟ أنا بعرف شاب صاحبي بفهم بالآثار، هو بيقول لنا إذا بتسوى شيء أو لا. هاي 2.5 مليون فوقهم حبة نصب. أصلا شكلها مسروقة وصلت لعنا بالغلط. أي شيء بتطلبه نحن جاهزين، شرف. أي صوت وجه. هاي دفعت. لو نضل تحت بيتهم ما بفلحص لأحكي معهم. أنت من كل الشباب بتشتغل وين القطعة؟ أنا ما لي علاقة، ليك معهم. لازم نحكي مع الشرطة. لك شرطة شو يا زلمة؟ الشرطة يمكن تحبسنا. تحبسنا ما أحسن ما نموت. انتو انتربول شو كان علاقة بحادث مروري؟ بتعرف مين نحن؟ عفوا بس مين حضرتك؟ أكيد ما عرفتك. مين؟ شو يا قطوط مضيع الماما؟ شو بيشتغل؟ شو؟ أنا صاحب القطعة اللي معكم. شو هذا؟ لك وينك أنت؟ عم بتسلى والله، عم بتسلى. مستعدين نعمل أي شيء نرجع قطعتنا. فهمان ولا حيوان؟ حاجتك حاجتك، حاجة تبيض علينا ده. الله يلعن ابو اللي فهم عليك شيء. مسدساتكم احسن ما وزعلوا راسه بالملعب. وزعلوا راسه؟ مين قال لك انه خايف؟